الحمد لله المعين فردا ولا قبله بدا خالق عباده أجمعين والرزق من كف مدد صبيان أكبر الشام. بالنخوة والمروءة يعلو من السلطنة صوت العازي وترد عليه الجموع بالاستجابة تلبية للنداء. وصول بحر طم وصول مشهورين وصول مخبورين وصول رجال قابوس وصول أهل الناموس. فن حماسي تربى على سماعه العمانيون بالسيف والترس تغنوا به دون إيقاعات موسيقية وبالشعر تألقوا معه فخرا بتاريخهم التليد واعتزازا بمنجزاتهم الحضارية. هواب الحمد لله الكريم رب تنزه من الصفات يا رافع العرش العظيم من بعد سبع عاليات. فن عريق جدا عماني أصلا وفصلا، وقد يستطرب البعض هذا الفن ويؤديه، ولكن ليس له الحق بأن ينسبه إلا لجذوره. شخصيا عندي قصائد لشعراء عمانيين عمرها أكثر من 150 سنة. منظمة اليونسكو اعترفت بعراقة هذا الفن العماني الأصيل منذ القدم، والسلطنة نجحت بجهودها في الحفاظ عليه بإدراجه على القائمة الدولية للتراث الإنساني غير المادي. يدوم غرس العزائم والرشاد ملؤ الدنا فخرا وشاد في عهده نلنا المراد تحكي الصروح المنجزات. ما ممكن تأدي وانت واقف، يتأدى على حركة سواء في دائرة أو مربع أو في مستطيل، انتقل من مكان إلى آخر، ومؤدي العازي يكون في المقدمة يحمل السيف بيمناه والترس في يساره، ويتبع مجموعة التي ترد عليه بكلمة أسلمت أو العز بالله يدوم أو الملك لله يدوم أو العز بالله يواب وهكذا. واليوم يحظى فن العازي باهتمام عالمي واسع، وما زال يأخذ مكانة كبيرة في المجتمع العماني حيث يصدح في كل بقعة من عمان، فهنا تجتمع الثقافات لتؤكد عمق الفنون التقليدية، وأصداء العازي تتردد في المناسبات الوطنية والاجتماعية باعثة أجواء المجد بالوطن والعزة بالقائد. اسود يا ولاد العم، اسود بحر طم، اسود ثاني العم، اسود جبل صم، اسود المشهورين، اسود المنصورين، اسود اهل الناموس، اسود رجال قابوس، اسود صف ما يبوس، اسود العد منجوس، اسود اهل الضيف، اسود اهل السيف، اسود اهل الحرب، اسود بطعن وضرب، اسود اهل الطماح، اسود اهل الوطن، اسود اهل الوطن والناموس. ويبقى هذا الفن اينما كان رمزا للثقافة العمانية، يعكس هوية المكان وانتماء الإنسان مرتبطاً بقيم الوطنية والولاء والفخر في لوحة استعراضية تبرز تلاحم الماضي بالحاضر وتطلعات الأجيال نحو المستقبل. بلدنا ما نحيد عنه ولا نخشى الحديد، هذا الوطن غالي ومجيد في ظل قائدنا الشهم والملك لله يدوم. هواب والتاترا خيرك يزيد قابوس يا ابن سعيد، وصنعت من الماضي جديد وخليت شعبك في نعم والملك لله يدوم.